مش عارف. هجيب لك بيبسي. ها كده تمام. ايوه انا بقيت تمام. ها ميه اتفضل. كده تمام. فعلا. انت بقيت اسوأ من الاول. ها الزغطة راحت. ايوه نجحنا المره دي. يلا نلعب مع بعض. يلا. ايه ده؟ مالك؟ شكلي جالك زغطة. خلاص ما تقلقيش انا عندي الحل. هاتوا ليه زغطة راحت. اخيرا. اخيرا. طب خلاص انا عندي الحل. خدي البالونه دي واقعدي فوقي فيها. الزغطة راحت. اخيرا. طب استني هنا، انا هدور على حل المشكله دي واجي على طول. الحقيني يا حبيبي. الحقيني يا حبيبي. الحقيني. ها مفيش فايده. خلاص جت لي فكره، ندور على الحل في الانترنت. ايه ده؟ انا خلاص لقيت الحل. ثانيه واحده. اشربي كوبايه الميه دي على 5 مرات. والله الزغطة اختفت المرة دي.